اسمعوا لهيدا ورح جاوبكم. الفرق المسيحية، الطوائف المسيحية والمختلفة لاهوتيا حول العالم كم؟ كم تتوقع؟ 20؟ أكثر من 50,000. 50,000؟ أكثر من 50,000. موثقة هذه؟ موثق طبعا. مع البائد منها ولا؟ لا، كلها تعيش اليوم. 50,000 طائفة مسيحية. 50,000 فرقة مسيحية تعيش اليوم. العجيب أن معظم هذه الفرق على الإطلاق كل منها يدعي أن ال salvation والخلاص له وحده دون الآخر، وأن الآخرين حطبوا جهنم هم لها واردون. يا رجل خلينا نكون يعني صادقين مع هذه الحقائق. هذه النزعة الحصرية إحدى سمات الضعف البشري للأسف الشديد، والهوان العقلي. البشر هكذا دائما. انت اول شيء روح حل مشاكلك والاختلافات اللي عندك اياها من 1400 سنة اللي مبلش فيها لحد يومك هذا، والذبح والقتل والجهاد والنكاح وباسم الله كله، بتعملوا كل فتوحات وغزو كل هول القصص بتعملوهم باسم الله. الله متبري منكم انتو. المهم نحن المسيحيين صح في طوائف كتيرة، يمكن مش 50,000، في 100,000 طائفة، okay؟ ونحن كلنا منآمن بإله واحد، هو الرب يسوع المسيح اللي بده يعطينا الخلاص ويغفرنا عن خطايانا. نحن بنقرا الكتاب المقدس من ايماننا، مش هي كتاب نفتحه ونقرا يلا واجب ونخلص. بقى انت خليك باختلافاتك من 1400 سنة لحد يومك هذا، خليك بمشاكلك وما تتدخل بغير دينك. يعني انت خليك اول شي حل مشاكلك واختلافاتك، شوف انت لمين عم تعبد، لانه انت لحد يومك هذا من 1400 سنة لحد يوم هذا انت ما بتعرف لمين عم تعبد. هيدي المشكلة، انت مش عارف لمين عم تعبد، لانه لو عارف لمين عم تعبد ما بتطلع تحكي هالكلام الفارغ اللي ما له قيمة. انا بحترمكم وبحبكم كتير، بس ما حدا يقرب على الايمان المسيحي. يسوع المسيح خط احمر، ممنوع ممنوع. الصليب المقدس هو تاج على راسنا اللي انصلب عليه الرب يسوع المسيح. بحبكم كتير. قبل ما تتعلم تحكي وتعرف الحقيقة ما تطلع على ال social media وتحكي كلام ما بتعرفه. بحبكم كتير. باسم الاب والابن روح القدس اله واحد، امين.